مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنحاولوا نطرقوا فيه المحور الاول من درس الغير اللي العنوان ديالو هو وجود الغير. بطبيعه الحال قبل ما نطرقوا المحور ديال وجود الغير غنحاولوا نديروا واحد التقديم اشكالي للمفهوم بعجاله. مزيان، اذا فاش كنسمعوا مفهوم الغير اللي خصنا نفهموا انه في الدلاله اللغويه في اللغه الفرنسيه خصنا نميزوا ما بين المفهوم ديال الاخر اللي هو لوتر وما بين الغير اللي هو اوتخوي. فاش كنقولوا الاخر راه كنقصدوا به ذلك الاخر من النوع البشري او من الاشياء، بمعنى غير غير العاقل. اذا فاش كنقولوا الاخر كنقصدوا به ذلك الشخص الاخر من جهه، وقد نقصد به ذلك الاخر من غير، يعني كنطلقوه كذلك على ذلك الآخر من غير الإنسان، بمعنى الكائنات الغير العاقلة أو الجمادات أو الأشياء إلى غير ذلك. داكشي علاش كنقولوا شخص آخر، معلم آخر، أستاذ آخر، إنسان آخر، تلميذ آخر، هذا كإنسان بمعنى الآخر من النوع البشري. لكن كنقولوا قلم آخر، هاتف آخر، حاسوب آخر، درهم أخرى إلى غير ذلك، وبالتالي نطلقه على الآخر من الإنسان من الكائنات البشرية العاقلة، ونطلقه على الأشياء كذلك من غير، بمعنى الغير العاقلة. مزيان، لكن فاش كنهضروا على الغير اللي هو لوتخوي فهو فقط نستعمله للإشارة للآخر البشري. ما كنقولوش قلم الغير، قلم الغير مثلا بحال هكذا، وإنما نقول مثلا فاش كنقولوا الغير كنقصدوا به ذلك الآخر البشري، إنسان بمعنى الغير، راه ديال الغير إلى غير ذلك كنقصدوا به قلنا أنه ذلك الآخر من النوع البشري العاقل، وفقط ما كنطلقوش على الأشياء أو الجمادات. مزيان، من جهة أخرى الدلالة الفلسفية فاش كنرجعوا للمعجم ديال لالوند ديال أندري لالوند كيقول لنا كنلقاو باللي الغير هو الأنا الذي ليس أنا، أو الأنا الآخر. نفس التعريف كيعطيه الفيلسوف الفرنسي اللي هو جون بول سارتر، كيقول لنا الغير هو الأنا الذي ليس أنا، يشبهني ويختلف عني في نفسي الآن. إذا الأنا الغير هو الأنا، هو أنا، لكن من جهة أخرى هو ليس أنا. ما معنى ذلك؟ بمعنى أن الغير هو كيشبهني، وبالتالي كيكون هو أنا، كيشبهني في كل شيء، لكن كيختلف عني في أشياء أخرى. إذا شنو هو الغير؟ أنا بالنسبة لي النفسي راه أعتبر شخصا، أعتبره ذاتا، أعتبره أنا، لكن أنتم بالنسبة لي تعتبرون غيرا أو أغيارا. أنتم بالنسبة لذواتكم كتعتبروا ذات، كتعتبروا أنا، كتعتبروا أشخاص، لكن أنا بالنسبة لكم أعتبر غيرا. مزيان، أنتم أنا أشبهكم في أشياء، ولكن أختلف عنكم في أشياء. أشبهكم باعتباري كشخص، لكن أختلف عنكم باعتباري لدي شخصية مغايرة مقارنة معكم. مزيان، إذن هذا التداول ما بين التشابه والاختلاف بخصوص الغير كيطرحنا أمام ثلاثة الإشكالات. الإشكال الأول معنون بوجود الغير اللي هو المحور الأول اللي غنحاولوا نتناولوا فيه. هل وجود الغير ضروري لأنا؟ واش نتوما ضروريين بالنسبة لي باش نوعى بذاتي، أم أن الوجود تاعكم ليس ضروريا؟ واش انا بالنسبه لكم كغير، انا كغير بالنسبه لكم واش ضروري بالنسبه لكم باش تراجعوا وتضبطوا الفلسفه وتحصلوا على البكالوريا، ام لست ضروريا؟ الاشكال الثاني او المحور الثاني معنون بمعرفه الغير اللي غنحاولوا نتناولوا فيه الاشكال ديال هل معرفه الغير ممكنه ام صعبه ومستحيله. واش انا كأنا، انتم كغير، واش بامكاني نعرفكم ونعرف شنو كيدور في راسكم الى غير ذلك، ام يصعب علي بل يستحيل انني نعرف شنو تحت راسكم؟ واش نتوما بامكانكم تعرفوني وتعرفوا شنو كيدور في راسي، ام يصعب عليكم انكم تعرفوني لان كما كنقولوا كحل الراس ما كنعرفوش شنو تحت راسه. المحور الثالث اللي هو العلاقه مع الغير. شنو الطبيعه ديال العلاقه اللي خصها تربطني انا كأنا بكم نتوما كأغيار؟ ولا شنو الطبيعه ديال العلاقه اللي خصها تربطكم نتوما بيا نتوما كأنوات ولا كأشخاص بيا انا كغير؟ واش هي كتقوم على المحبه، كتقوم على قيم الصداقه حسب كانت، على ما يسمى بالغيريه حسب اوغسطو كونت، التعايش حسب تعبير جوليا كريستيفا، أم تقوم على أساس ما يسمى بالصراع من أجل نزع الاعتراف حسب هيجل وأكسيل هونيت إلى غير ذلك. مزيان، إذا غنحاولوا نطرقوا المحور الأول. المحور الأول اللي قلنا العنوان
وجود الغير اللي غنحاولوا نجاوبوا فيه على اشكال هل وجود الغير ضروري للأنا للوعي بذاتها ام ليس ضروريا. واش نتوما ضروري بالنسبه لي باش نوعى بذاتي ام ليس ضروريا؟ واش انا كاستاذ ضروري بالنسبه اليكم باش توعوا بذاتكم وتكونوا معرفه بخصوص مثلا الماده الفلسفه الى غير ذلك، ولا باش تقفوا ولا تكونوا واحد النوع من المعرفه الى غير ذلك، ام ليس ضروريا؟ مزيان. الموقف الاول كيرتبط بالفيلسوف الفرنسي روني ديكارت اللي تولد في 96 500 والف وتوفي في 50 600 والف. في كتابه تأملات ميتافيزيقيه غيحاول يقول لنا باللي وجود الغير ليس ضروريا لوجود الأنا ووعيه بذاته، بل هو وجود احتمالي افتراضي، لأن الذات لا تحتاج إلى الغير من أجل إدراك وفهم وجودها، لأنها قادرة على تحقيق تحقيق ذلك بالشك والتفكير في نفس السياق كيقول لنا أنا أفكر، بمعنى أنا أشك أنا أفكر إذا أنا موجود. إذا ديكارت في الكتاب تاعو كيحاول يقول لنا باللي وجود الغير ليس ضروري بالنسبة للأنا. راه انا كأنا باش نثبت الوجود تاعي ولا باش نثبت الوعي بذاتي راه ما كنحتاجش الغير. نتوما راه غير زايدين ناقصين بالنسبه لي. نتوما غير الوجود تاعكم احتمالي افتراضي. انا يكفي انني نشك ويكفي انني نفكر باش نثبت الوجود تاعي، وبالتالي نثبت الوعي بذاتي وبراسي وبنفسي، لا احتاجكم. لذلك وجودكم احتمالي افتراضي. وكيقول لنا ديكارت في نفس السياق واحد القولة مشهورة: انظر من النافذة فأشاهد بالمصادفة رجالا يسيرون في الشارع، فليفوتني أن أقول إني أرى رجالا بعينهم، مع أني لا أرى من النافذة سوى قبعات قد تكون غطاء لآلات صناعية. إذن هو كيشوف من الشرج نتاعو ولا من النافذة ديالو، النافذة ديال الغرفة تاعو، كينظر للشارع وكيشوف شي ناس دايرين القبعات، بمعنى وكاننا نفس الشيء يسري. يعني فاش كنكونوا في البرد كل واحد كيلوح عليه واحد الجلابه، مثلا بخصوص الرجال واحد الجلابه قبها كبير وكيحشي يديه في الجيب ما كيبانوا لا يديه لا وجهه لا والو، وكيبقى غادي في الشارع. الا كنتي نتايا كديكارت من الشارع كتشوف فيه، كتشوف ديك الجيل شنو كيبان لك؟ ما كيبانش لك الانسان، كيبان لك واحد الجلباب غادي داير القب وغادي. ديكارت كيقول لك اودي راه ممكن هذاك الجلباب اللي غادي ممكن يكون انسان، ممكن يكون غير، ممكن يكون اخر، ممكن يكون شخص اخر، وممكن انه يكون سوى واحد الاله كتمشى، واحد الاله صناعيه كتمشى ليها عليها جلابه، بمعنى واحد الروبو كيتمشى ليه عليه داير ليه الجلباب وكيتمشى. لذلك فوجود هذاك الغير هو احتمالي افتراضي. احتمال قد يكون إنسانا قد لا يكون إنسانا، قد يكون غيرا قد لا يكون غيرا، بالتالي فوجوده لا يهمني، ما عندي ما ندير به، لأنني أنا يكفي أنني أشك أفكر أنا راه موجود، أنا أعي ذاتي. مزيان. من جهة أخرى كنستحضروا موقف الفيلسوف الإنجليزي الألماني فريدريك هيجل اللي تولد في 70 700 وألف وتوفي في 31 800 وألف. في كتابه فينوميولوجيا الروح كيقول لنا بلي وجود الغير ضروري في تشكيل الوعي بالذات. علاش؟ لأن الإنسان لا يكتمل الوعي تاعو بذاته إلا عبر الاعتراف به من طرف الغير، فكل ذات ترغب في الاعتراف بها من طرف الآخرين، ولا قيمة لوعي ذاتي منعزل لا يحظى بالرضا أو القبول من طرف الغير. إذن هيجل في الكتاب تاع فينوميولوجيا الروح كيحاول يهضر لنا على درجات الوعي. كيقول لنا بلي كاين واحد الدرجة ديال الوعي الأولى هي اللي كنكونوها فاش كنديروا علاقة بذاتنا، فاش كنكونوا جالسين مع راسنا كنوعاو براسنا. هذا النوع هو النوع الدرجة الأولى. الدرجة الثانية هي واحد النوع من الوعي كنحققوه فاش كنكونوا كذوات كنديروا علاقة مع الآخرين، مع الأغيار، مع الغير. هذا كدرجة ثانية. وكاين واحد النوع آخر اللي هو فاش كنديروه فاش كنرتبطوا بالمجتمع، فاش كنرتميو في أحضان التاريخ إلى غير ذلك. هذا نوع آخر. إذا شنو كيتبين لنا هنا؟ كيتبين لنا أن هيجل كيعتبر أن الغير هو ضروري بالنسبة لي، نتوما ضروريين بالنسبة لي باش نوعى بذاتي وباش نشكل واحد النوع من الوعي بذاتي. علاش؟ لأنني ديما أنا كأنا كندخل معكم في صراع. هذا الصراع ليس الهدف تاعو في الاخر الإماتة هو نقتلكم ولا تقتلوني إلى غير ذلك، وإنما الهدف تاعو باش ننزع الاعتراف منكم. نعطيكم مثال. أنا كأستاذ أدخل مع التلاميذ في صراع، انا كنحاول نبين لهم باللي انا استاذ كفء وجدي ومتمكن باش نشرح لهم مزيان الى غير ذلك، باش بيعترفوا بيا. والتلاميذ كذلك هما كيحاولوا يدخلوا معايا في صراع باش ينزعوا مني الاعتراف، باش نعترف بهم باللي هما تلاميذ مجدين مجتهدين، وبالتالي كيستحقوا واحد النقطه وكيستحقوا التشجيع باش نحط لهم واحد النقطه زوينه. اذا هذا من جهه.
نفس الشيء كيعطيه هيجل في واحد المثال ديال علاقة السيد بالعبد، فالعبد عبد بوجود السيد، والسيد سيد بوجود العبد، ولا معنى للأول بغياب الثاني، ولا معنى للثاني بغياب الأول. نفس الشيء كنوجدوه في هذاك الرسوم، هذاك الأفلام الكرتونية ديال توم جيري. ما كاينش فيكم شي واحد اللي ما تفرج في توم جيري، داك القصة ديال القط والفار، فهذاك المش وهذاك الفار، هذاك المش هو مش بوجود هذاك الفار في هذاك الرسوم، وهذاك الفار هو فار راه بوجود هذاك المش، وبالتالي الى غاب المش راه الفار ما كيبقى عنده حتى معنى، والى غاب هذاك الفار راه ما كيبقى عنده حتى معنى، بالرغم انهم كيدخلوا في صراع. راه هذاك كيفاش كيدخلوا في صراع، المش ما كيحاولش يقتل وينهي الحياه ديال هذاك الفار، والفار ما كيحاولش يدير شي مكيده لهذاك المش باش يقتل وينهي الحياه تاعو. علاش؟ لانه الا انهى الاول الحياه ديال الثاني ولا الثاني الحياه ديال الاول ما كيبقى حتى معنى، غيسالي هذاك الرسوم وغيسالي هذيك القصه، ولا هذاك المخرج غيسالي هذاك الرسوم ما يبقى حتى عنده حتى معنى. لذلك كتشوفوا معايا فاش كيغيب هذاك الفار كيمشي مثلا كتطردوا مولات المنزل الى غير ذلك، كيبان لك هذاك المش راه هز واحد العصا فوق كتافو ودير فيها واحد الكيس تاعو، بمعنى راه هز حويجات وخارج مع الباب. كينقول لنا المخرج كيصور لنا هذاك المشهد بانه راه خارج مع الباب، بمعنى ما بقى عنده حتى معنى، سال الفيلم. نفس الشيء بخصوص المش، فاش كيخرج مثلا كيخرج برا ما كيبقاش في المنزل، راه الفار ما كيلقى ما يدير، هذاك اللي كيتصارع معاه ما كاينش، وبالتالي لا يصبح له معنى. نفس الشيء بخصوص هيجل. اذا انتوما ما عندكم حتى معنى الا بوجودي انا كغير، وانا ما عندي حتى معنى الا بوجودكم انتوما كاغيار. اذا الا كان ديكارت كيقول باللي وجود الغير غير ضروري، وهيجل كيقول وجود الغير هو ضروري، غنحاولوا نستحضروا واحد الموقف ديال سارتر اللي هو فيلسوف فرنسي وجودي، تولد في 1905 وتوفي في سنه 1980. فاش كنهضروا على سارتر خصنا نميزوا عنده ما بين واحد جوج النظرتين للغير. في نظرته للغير خصنا نميزوا عنده ما بين مرحلتين مختلفتين. واحد المرحله كان اعتبر فيها الغير هو الجحيم، بمعنى باعتباره مهدي، لذلك كيقول واحد القوله شهيره: الجحيم هم الاخرون، لوتر سي لونفير. اذا هنا كينظر الغير على انه مهدد للانا. وكاينه كتابات اخرى سيستدرك فيها سارتر من بعد ما غيتاثر بالمبادئ ديال الفلسفه الفينوميولوجيه والجدليه، وغيحاول يغير النظره تاعو ويعتبر الغير باللي هو ضروري بالنسبه للانا باش يكتمل الوعي بذاتها. ذلك داكشي علاش كنقولوا ان وجود الغير بالنسبه لسارتر هو وجود مزدوج، من جهه ضروري للانا، ضروري الي، ومهدد من جهه اخرى. كيف ذلك؟ اذا انتم كاغيار ضروري بالنسبه لي. علاش؟ لانني انا كاستاذ ما يمكنش مثلا نعرف النيفو تاعي الا بوجودكم نتوما كتلاميذ في القسم مثلا، وانتم كتلاميذ ما يمكنش تعرفوا النيفو تاعكم الا بوجودي انا. ولا انا كشخص ما يمكنش لي مثلا نعرف باللي انا زوين ولا خايب ولا قبيح الا بالمقارنه ديالي مع الاخرين. وما يمكنش نعرف مثلا اذا كنت تلميذا ما يمكنش نعرف باللي انا مجتهد ولا كسول الا من خلال المقارنه تاعي بالتلاميذ الاخرين. وما يمكنش كذلك نعرف باللي انا واش كنحشم ولا ما كنحشمش الا فاش كنكون موجود معكم. لا مثلا نفترض معايا كنتي منعزل بوحدك كتبقى بوحدك، ما يمكنش تعرف باللي واش كتحشم ولا ما كتحشمش الا فاش كتكون موجود مع الاخرين في شي موقف معين كتعرف باللي راسك واش انت كتخجل ولا ما كتخجلش. لذلك هنا فالغير ضروري بالنسبه ليك كي تعي ذاتك من انك تخجل، بمعنى كتحشم. من جهه اخرى فالغير هو مهدد للأنا. علاش؟ لأنه يعمل من خلال النظرة على شل عفوية وحرية الأنا. نعطيكم مثلا افترضوا معي كنتوا في الدار بوحدكم كاينين في الدار، وكنتوا كتشطحوا تلقي المزيكا وكتشطحوا لابسين شي لباس اللي هو كيليق بكم فاش كتكونوا بوحدكم، سواء كنتوا فتيات ولا رجال، كتشطحوا كتغنيوا الى غير ذلك. فجأة فاش درتوا التفتوا لقيتوا باللي النافذة الشرجم محلول، وهذاك الشرجم لسوء الحظ راه كيطلع على الجيران تاعكم اللي مقابل الشرجم تاعهم معاكم، وفجأة لسوء الحظ راه شي واحد من هذاك الشرجم مقابلكم كيشوف الشرجم تاعكم ديريكت، وبالتالي هو يراقبك. شنو غدير؟ فجأة ستتوقف عن تلك الحركة ولا تلك السلوكات التي كتقوم بها. كنتي كتشطح راه غادي توقف على الفعل اللي كدير. الا كنتي ما لابسش مزيان ولا ما كنتيش لابسه مزيان غتمشي تستري وغتمشي تغلقي ديك النافذة. وبالتالي فوجود هذاك الغير ونظرة هذاك الغير شنو دار لك؟ راه عامله على الشل بمعنى الشلل، دار فيك ما يسمى بالشلل في الحركات تاعك والسلوكات تاعك، وكنتي كتصرف بعفوية وحرية، فقام بشل هذيك العفوية ديالك وهذيك الحرية.
وبالتالي فوجوده ونظرته قد قامت بلا الحد من الحرية ديالك. إذا هنا يتبين أن وجود الغير حسب سارتر هو أحيانا هو ضروري بالنسبة لي باش نوعى بذاتي، وأحيانا أخرى كاين شي لحظات اللي هو كيشل من الحرية ومن العفوية ديالي، وبالتالي هو مهدد لي الآن. إذا في الآخر بإمكاننا أن نخرج بالاستنتاج التالي: كنستنتجوا أن وجود الغير بالنسبة للذات هو وجود ضروري لها باش توعى بذاتها وبالوجود تاعها، باعتباره هو الوسيط بين الأنا وذاتها ولا راسها، وأن غياب هذا الغير في حياتنا يجعل من ذواتنا تسقط في عزلة مطلقة ووحدة دائما. إذا أتمنى لكم التوفيق، وألتقيكم أو ألقاكم في اللقاء القادم إن شاء الله.